تعالى نعمل بقى سندوتشات همبرجر بقى، مش هتكلفنا حاجه وهتتعمل في السريع واحسن من بره ب 100 مره. اول حاجه نصلي على النبي ونجيب الطبق معانا. هنا معانا ربع كيلو لحمه مفرومه فيها نسبه دهنه، ومعانا معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره توم باودر، ومعلقه صغيره بصل باودر، ونص معلقه صغيره فلفل اسمر. ونقلب بقى كله ده كده مع بعض. ده كده بقى شكله النهائي. نيجي معانا هنا طبق بقى نحط فيه بقى كيسين كاتشب وكيسين مايونيز، عشان بقى الميزانيه مش جايبه، فجايبين اللي هو جنيه دوت. نقلبهم بقى مع بعضيهم كده. الاول نحط معلقه ملح، معلقه توم باودر، ومعلقه بصل باودر، ونقلبهم مع بعض زي ما انتم شايفين كده. ده اسم السيكريت صوص، حاجه جامده. نجيب بقى المكبس بتاعنا وحته كيسه كده عشان نكبس البرجر بتاعنا. ده شكله كده حاجه رايقه جدا. نجيب بقى السخان نولع عليه، وبعد كده نجيب العيش الكايزر وسمسم الجميل ده نفتحه نصين. نجيب الطاسه بتاعتنا وشويه زيت، وبعد كده نحط عليهم بقى ندي العيش كده تحميصه كده رايقه. وبعد كده برضه نجيب اللحمه بتاعتنا بقى ونحطها تتقلي. هتاخد 3 دقايق تقريبا على كل جنب. ده شكلها كده حاجه على الرايق. نعمل برضه التاني نفس الكلام كده. بس نجيب بقى الصوص بتاعنا بقى اللي احنا عملناه، ونعمل بقى العيش المتحمص الجامد بتاعنا ده كده ندهنه بيه. وبعد كده نجيب بقى نشكل بقى زي ما احنا عايزين اي خضار بقى. انا حطيت هنا طماطم، وبعد كده حطيت عليها البرجر عشان ما كانش فيه كاوتش الصراحه. وبعد كده نجيب بصل بقى زي ما احنا عايزين، اي حاجه عايزينها. ممكن نحط جبنه برضه، انا عشان ما فيش جبنه والله ما حطيتش جبنه. ده شكله كده ان هي حاجه كده عظمه الصراحه، حاجه رايقه جدا. بس كده ده شكلها بقى النهائي معانا. شايفين شكل السندوتش عامل ازاي؟ حاجه على الرايق. نفتحه بقى مع بعض من النص كده ونشوف مكوناته مع بعض عامله ازاي. بصوا كده ده بقى شكله من جوه. بصوا كده حاجه رايقه جدا الصراحه. والصوص اللي احنا عملناه دوت على الرايق. نسلك بقى المسائل كده. مش عارفين نسبق. اسف على اللي حدث ده يا جدعان، بس هي شكلها كانت مرجوبه. رايقه. سلكنا مسائل بقى، نديها وندوس بقى ونجرب العظمه اللي احنا عاملينها دي. بسم الله. الله الله يخرب بيت العظمه يا جدعان. اتفضلوا معايا يا جدعان، يخرب بيت العظمه. عظمه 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 يعني. ده يا جدعان الصراحه انصحكم تجربوه والله، يخرب بيت العظمه. نجيب بقى الصوص الجامد اللي احنا عملناه كده بقى نسقسق فيه كده ودوق بقى. كل بقى والله الصوص بينقلب في حته ثانيه خالص. بس كده يا رجاله، دي وصفه النهارده الصراحه حاجه رايقه جدا والله العظيم. انصحكم تجربوها، طعمه جامد جدا. الصوص ده جامد جدا، ودى البرجر او ودى السندوتش في حته ثانيه خالص. ما تنسوش بقى تعملوا شير ولايك وسبسكرايب كده بقى يا رجاله، دعمونا علشان الصراحه التيك توك عندي واقع خالص، واليوتيوب برضه، بس انتوا يعني ادعموني بالله عليكم. وبس كده، لو عجبكم فيديو النهارده بقى ما تنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب. وبس كده، كان معكم عبد الله محمود من قناه عبود ريفيو، وسلام.